مشاهدينا، وبعد طبعا ما انتهت مباراة منتخب الجزائر مع منتخب السنغال، قابلنا يعني مشجع من مشجعين تونس وبنبارك له طبعا على الفوز على منتخب زيمبابوي. تحياتي ليك والف مبروك لمنتخب تونس. ميرسي وتحياتي ل l'équipe الكل. الحمد لله عملنا qualifié، mais مش فرحه، مش من القلب يعني. تمنينا معناها نترشحوا نحن و l'équipe الجزائري، خاطر هو اخونا من برا. تشوف فيا تونس، اما من داخل جزائري، راني جزائري من داخل. وان شاء الله ان شاء الله نشوفوا بكره كمان، يعني بالمصري، نشوفوا بكره كمان المنتخب المصري يترشح، هيك بيكون معناها ثم شوية امل في الدول العربية كلها. اما متاسفين، يعني متغشين كثير يعني كرمال l'Algérie. طبعا. طب شايف تونس بعد ما صعدت، شايف منتخب تونس هل هو قادر ان هو يكملها؟ ايه، قادر يكمل، وان شاء الله نشوفوا تونس بال finale. باذن الله. تحياتي ليك. عايز اعرف منك طبعا، بتتوقع ايه المنتخب مصر في مواجهته مع غانا؟ الصراحة بدي اقول حاجة لكل المصريين، منتخب مصر مش لا ككل، يعني عنده تاريخه، اما هالمده صار ضعيف، يعني ضعيف، يعني مثل ماتش امبارح، ماتش معناتها اوغندا، عم شوف معناها نشوف المنتخب المصري مش. اما ان شاء الله ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب بكره معناها بيربح ويترشح ونشوف. تتوقع مين ممكن يكون في ال final؟ بتوقع تونس. تونس معها مين؟ والسنغال. والسنغال. لو مش تونس والسنغال، RDC كونغو والسنغال. كونغو والسنغال. ايه. تحياتي ليك. ميرسي ألف beaucoup. مبروك من.